السلام عليكم. وصلنا خبر وفاة الشيخ العام مال بوزيد ابو محمد شيخ خلف ابن خالد ابن كشكول الزيداوي، الف رحمة على روحه. وهاي الهوسة بحق ابو محمد. اقول انشال شال بيرغ عشيرة وللحكي فنان، شال شال بيرغ عشيرة وللحكي فنان، واليوم انهدم ركن من ارض ميسان، واليوم انهدم ركن من ارض ميسان، وراح الكان راضيها ومعدل الديوان، وراح الكان راضيها ومعدل الديوان، وحزن سراي كله وحزنة الخوان، وحزن سراي كله وحزنة الخوان. هيقعد يلشورك ونفرض بيك، قعد يلشورك ابو محمد ونفرض بيك، ونفرض بيك قعد يلشورك. الف رحمة على روحك ابو محمد. اخوكم وخادمكم حسين الدلف بن السراي.